بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي قدر والذي قدر فهدى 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 الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى خلق पता चलना चाहिए कि आपने क्या मोटा पढ़ा और क्या बारीक। फिर से अल्लज़ी फिर से वल्लज़ी क़द्दर। इसी तरह से क़ाफ को और रा को मोटा करेंगे और दाल को नहीं मोटा करेंगे। फिर से वल्लज़ी क़द्दर फ़हदा सब्बिह इस्म रब्बिकल अअला الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى أخرج المرعى مرعى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى पढ़ें والذي
ऊंची आवाज से। سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى. ربك कल नहीं है कल. फिर से सब्बिह इसम. سبح اسم ربك الأعلى. सब्बिह इस. سبح बा के ऊपर तशदीद है, उसको शिद्दत से. सब्बिह इसम रब्बिकल अअला. سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. والذي أخرج المرعى. फिर से पढ़ें शुरू से. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. والذي قدر فهدى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. والذي أخرج المرعى. والذي قدر فهدى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. والذي أخرج المرعى. والذي قدر فهدى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. والذي أخرج المرعى. والذي قدر فهدى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. والذي أخرج المرعى. والذي قدر فهدى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. والذي أخرج المرعى. والذي قدر فهدى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى.